رمضان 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 يا حبيب. صباح الخير البنات. اليوم كالعادة جيت ن partager معكم la recette تاع اللحم الحلو ولا طاجين الحلو، كل واحد كيفاش يسميه. طبق اصلي جزائري algérois. انا نديرو اليوم ماشي avec اللحم ولا avec، ما نحبش انايا personnellement، نحب طاجين الحلو ولا اللحم الحلو نحبو هكذايا avec les fruits secs برك، ما نديروش اللحم. وكل واحد كيفاش يحب، واحد يديرو اللحم، انا نديرو بغير اللحم. و voilà les filles، انا عبرت بال bol تاع الشربه عينه مشماش وزبيب. voilà بهاد المقادير، بمقادير مضبوطة. وديروا 2 كيلات تاع ماء، 2 كيلات تاع ماء وكيله سكر وعود قرفه. نسيت ما قلت لكمش البنات، قبل ما يغلي كي درت 2 كيلات تاع الماء وكيله تاع السكر وقرفه وعود قرفه، نزيد لها une demi-cuillère، نص مغرفه كبيرة تاع السمن، ونخليه يغلي 10 15 minutes و c'est sûr يعقد لكم très très bien، عن تجربه نقول لكم. نغلق عليها ونستناو 10 15 minutes ونولي لكم. هكذا البنات، entre-temps قبل ما ندير الفاكهة تاعي dans في الطنجره، حبيت نقول لكم une petite astuce باش اللوز تاعكم يجي vraiment doré. ندير اللوز تاعي هنايا، اللوز تاعي هنايا، ونزيد شوية تاع الزيت بارد في بارد هكذايا، ونخليه يتقلى لي bien doré. درتو باش يتقلى لي، نخليه petit feu غير شوية، ما نزيدش vraiment ال feu تاعي. وكي تقلى لي doré نحطو بجيه ونكمل la recette تاعي. هكذا حبيباتي، كي عقدت لي شوية، جازو 10 15 minutes هذوك اللي قلت لكم عليهم، وزدت درت زبيب تاعي، مشماش تاعي، والعين نحب نخليه en dernier، au moins واحد 5 7 minutes، ومن بعد نزيد العينة تاعي. ومن بعد y a une petite astuce البنات، نقول لكم كيفاش تزيدوا العينة، parce que العينة ما لازمش تتحل، parce que كي تتحل تطلق هذاك الماء الكحل وما la sauce تاعكم ما تجيش شابه. لازم في الطاجين الحلو تجي la sauce هذيك صفراء تشهي. وهدايا ندير، وكي ديروا العينة ما نحركوش بزاف، juste هكذا. وانايا entre-temps راني نقلي في اللوز تاعي. la décoration على بالكم كل واحد واش كاين في دارو. هكذا البنات، تغلي شوية، قلت لكم واحد 5 minutes هكذايا، ونزيد لها العينة. وبقاو معايا ونوريكم كيفاش نزيد العين تاعي بشوية بشوية باش ما تكحلش la sauce تاعي. voilà هكذايا، كي جازو quelques minutes، je vais ندير العينة تاعي وحده بوحده، نديرها وحده بوحده ونخلي لها شوية مسافة ما بيناتهم. voilà نخلي مسافة هكذا هكذا البنات، شوية مسافة بيناتهم. voilà هكذا وهكذايا، وما لازمش نحركو بزاف باش ما نحلوش العين هذاك، ما تكحلناش la sauce تاعنا. voilà نزيد نرجعها sur le feu. نخليها واحد هكداك 7 minutes ولا كي تشوفيها عقدت نتيا وكيفاش تحبيها. كاين ناس يحبوها جارية شوية ولا عاقده بزاف، parce que غدوه من داك ولا تقدري تخرجيها من الفريجيدير وتعاودي تسخنيها. Voilà، اللي عندها micro-ondes ديها برك ال micro-ondes و la petite sauce هذيك وتسخنها في ال micro-ondes، ولا ما عندهاش ال micro-ondes ديها فوق النار. Mais فوق النار ما لازمش، لازم تخلي شوية la sauce تاعك. Alors انايا جات لي بالطبع والشان، جات لي كيما حبيتها انايا. Voilà، ونزيد دوكا نديها فوق le feu، كي تطيب نعاود لكم. هكذا حبيباتي راح يتقلى لي اللوز هذا. كاين الناس يديروا له سمسم، كاين الناس يديروا له les amandes effilées من الفوق. كل واحد واش يسعى، كل واحد واش عنده. هكذا البنات انا كي قريب يطيبوا نزيد لها شوية ماء زهر. انا نحب نديرو en dernier parce que باش يقعد هذاك l'odeur هذيك تقعد هكا. قيس جوج مغارف برك، voilà جوج مغارف نتاعها. شوفوا البنات la sauce جات صفرة، c'est parce que تشوفوها نتوما جات صفرة. الله الله. هكذا يا البنات زدت شوية les amandes effilées، je les dorer، voilà les dorer، voilà. البنات كي تشوفوا هاد الفقاعات هادوما les bulles هادوما c'est que خلاص طابت، c'est bon. وهكذايا تشوفوا في طبق التقديم، والله غير جاي يهبل شهي. درت له la décoration تقعد ليكم كيفاش تحبوا نتوما ديكوريو. انا درت لوز، درت des amandes effilées في الفوق. والبنات والله غير حبيت نوري لكم la sauce كيفاش جات. شوفوا درتها وحدها، شوفوا la sauce كيفاش جات، والله غير تشهي، شهيتكم بالجنة ان شاء الله، والصحة فطوركم. و la prochaine vidéo ان شاء الله قعدوا معايا تشوفوا شوية.